نزل شيء على ال social media بس صار في لازم نبرر، وكرمال عيون سيرين انا عم برر. هلا اي خبركم شغله وحده، انا ما بلوم هذا الشخص انا شو حكي. هلا انا بلومكم انتم يلي okay ما بتعرفوني، انتم ما بتعرفوني بالذات، ما بتعرفوا بنتي مين. دغري انتم على الام، انتم كيف ترضوا على نفسكم؟ كلكم عندكم ام، عندكم اخت، كيف ترضوا على نفسكم يحكي هيك عن امه وعن اخته؟ هيدا شرفه بالنهاية، هيدا شرفه. يعني اذا كنت انا مزبوط هيك او سيرين مزبوط هيك لا سمح الله، okay انتم ما لازم تقبلوها هالشغلة. باي حق بترضوا هالشيء؟ مش هيك انا عم بلوم شوي العالم اللي على ال social media. عيب عليكم تطبطبوا له وتزقفوا له. الله يسامحه، ما في يقول الا الله يسامحه على هالكلام اللي قاله واللي ما بدي لكم تأليف. انا بعرف حالي مين انا. نحن لما اخذنا مصاري من بيتر كنت اصرف عليه 5000 دولار بالشهر، هاي اول شغله. okay بيتر جمع كل مصرياته من وراي انا، لا ربطة خبز ادفع له حقه انا، عيب عم بحكي انا هلا. مش بيو اللي اهتم فيه، انا اللي اهتميت باولادي، انا اللي ما سافرت عن جوزي كرمال عيون اولادي، انا اللي ضحيت وكل ام بتضحي، بس مش بتضحي محل البي والام، بتكون هي بي وام نفس الوقت. نحن لما اخذنا منه مصاري 20000 دولار لمعلوماتكم نفس التكه اندفع له، اجى شارة من امريكا 20000 دولار اندفع له مسيو. هدول اصلا المصاري اللي اخذتهم منه انا مجمعهم من وراي دي، عم نحكي مزبوط يعني، ما عم بحكي معكم مزبوط. ثانيا ال 15 كان بده ياخذهم دغري من بعدها بشهرين، بس يجي شهره كمان من امريكا حبيبي بده ياخذهم، بس صار وقتها حرب 2025 لما صارت الضربة. okay شارو ما قدر اجى على لبنان تنفهم بعض، وصارت مشكلة مع بيتر انا وياه، صرت ما في انا يبعث لي اياهم تحويلات لعندي لانه بقبض تحويلات مرتبه. okay صار يبعث لي اياهم 1000 ورا 1000، يعني بدل 5 6. okay كمان قديش عملني انا وحده ما بسوى، وطحش علي كرمال ناس وقال لي انا وحده ما بسوى، ما رح اقولها على ال social media شو قال مسيو بيتر. okay وطلع لي ضغطي وقتها 18 على 12. شغله انا امي لما راحت على المستشفى لما هو عمل حادث اتهمك بالفيديو انه انت قلتي انه شفتوا شو بيصير فيه لما اللي ما بيحكي مع ابدا. انا امي بتحديكم تلاقوا احن منا ام بالكون. ممنوع يغلط بحق اخته، اخته انضف منه بالقليلة، ما قالت عن امها ولا حكيت بكلام بذيء مع امها، بتحترم امها وبتقدرها وبتعتني بامها وشو بدك يا يعني. هو كان عم يحكي عن شخص انا بيروح بيقوص على العالم. شو كم مرة انت رفع العميد عليك سلاح بنص الطريق؟ انت ما كنت هون وانا هذا الشيء. okay ليه ما صورت السيارة؟ تخبيت. okay ليش عملت هيك؟ لانه بيتصرف مثل تصرفات بيو، بيكفر على العالم، بحب الاخلاق على العالم، مش جاستن. انا ببصم بالعشرة، انا هالصبي ربنا عطاني اياه صراحة نعمه لإلي، لانه ما عرفت ربيت انا. يا خسارة انا بقول انه حكي عن دمه، يا عيب الشو انه حكي عن دمه، وكيف تقبلوا انتم يحكي عن دمه، كيف تقبلوا انه يحكي انه حكى عن الام وعن الاخت؟ يا عيب الشوم.